الله غادي تكون لا غونطري ان شاء الله. دونك غير باش تشوفوا دابا، شوفوا بليز موا كنضربوا واحد الدوره juste pour avoir une idée. Donc هما كيف ما كتشوفوا داكشي سي hyper bien organisé. Et en plus de ça كيف ما كتشوفوا ليطاج راه معروف ليطاج ديال الفا راه فيه دونك 1000 متر كاري. دونك هيندا سي با برايمارك مي اوتليت ديال الفا في لا مارك برايمارك، دونك سي با برايمارك ديريكت. دونك وهذا هما باش تشوفوا، خليكم معايا باش نضربوا واحد الدوره. Donc pour les prix, les prix resteront les mêmes, les affichés en euros. Ça veut dire, comme un exemple, donc ça veut dire par exemple 10 euros, 1 euro est égal à 11 dirhams. Donc à 10 euros 11 dirhams, moi j'ai comme la somme. Par exemple, le pull qui manque 176 dirhams, il y 16 euros par exemple, ou le prix ou la 17 euros, qui prend le prix هو. خصكم تجيو تشوفوا حيت هادشي راه غادي يطير. ها هي لابارتي اللي كتشوفوا، كاينين حتى الصبابات. ابراهيم بنوي بوغهم، مازال غيجي كثار من هذاكشي، كاين بوغهم موجود. دونك homme, femme et enfant. بحال اللي قلت لكم لوفيرتور ان شاء الله، لوفيرتور لاميا، لوفيرتور ان شاء الله الاربعاء ان شاء الله. هاد الاربعاء هذا اللي كاين تما فين غادي تكون لوفيرتور ان شاء الله ديال ماغازان في السانكيام ايطاج. لي فيتمون غارسون كاينين. دونك كوتي اونفون كلشي فحال نفس الثمن اللي افيشي اون اورو لو ميم غيكون فهمتيني بلا فالور ديالو بالدرهم. صافي دير 1 اورو ايت ايغال 11 درهم. دونك كتشد هذاك لا فالور غضربها ب 11 درهم وتعطيك الثمن. دونك نفس الثمن اللي كاين اون اورو غيكون افيشي اون درهم، هو النيت، ما كاين حتى شي حاجه. دونك ان سول ايطاج بور لو مومون. هما كيف ما كتشوفوا هادشي غير في الديماراج، غير ان سول ايطاج. مي باغ كونط سي ان ايطاج دو 1000 متر كاري اللي كبير بزاف، فيه بزاف ديال لي شوا. راه مازال ما درناش كلشي. Donc pour l'instant اللي كيسولني على برايمارك فولي ميزون، دونك سي جوست بور الحوايج هما اللي كاينين. Tu veux te connecter depuis mon téléphone? شوف هما كتشوفوا هاد العلامات بحال هادو هما اللي غادي يبانوا لك، اللي كيبينوا داكشي ديال الدراري الصغار. بيجاما وي كاينين لي بيجاما بون اونفون، كاينين لي بيجاما والثمن غادي يعجبكم بزاف الثمن. كاينين بيجامات صحاب بيجامات، عرفنا بان برايمارك معروفه بالبيجامات، كاينين بيجامات. كاين انت شوف بحال دابا هادو ديال الدراري الصغار، ها انت بحال دابا هادي دايره 143 درهم، تسمعني ما تبدلاتش. هو والبري هو بري 13 اورو، ملي كضربو في 11 راه كتعطيك 143 درهم. شتي 13 اورو 145 143 درهم موان شير. هادشي اللي كاين. نو با ديجا اوفير ان شاء الله، غادي يتحل ان شاء الله الاربع ان شاء الله. هاد الاربع في السانكيام ايطاج فين غادي يكون بلوز او موان لوفيرتور باش تجي تشوف. شوف داكشي بليزاج كلشي. هنا كاين كاع كاريمون تي بور لي بيبي. كاريمون تي بور لي بيبي، هما شي من 0 موا. هادشي عجبكم هادشي كازا. مرحبا بسي اشرف في الصالي، مرحبا. هما كيف ما كتشوفوا هادشي بور بيبي. دونك غنمشي نشوفو شي بلوز او موان لي بيجاما. هما اللي كنسولو على دي بيجاما، دايما بتيت بارتي ديال لي بيجاما. هما دونك لي زورير ديالنا اون اي اوفير دو lundi jusqu'au dimanche, donc 7 jours sur 7, de 9 à 20h pour la nahar. Donc l'adresse, avenue de Mère Sultan, devant le consulat de France. نمشي حدا تقريبا. هما باش تجيو تشوفوا دونك بلوز او موان هذا. بحال اللي قلنا لكم حنا كنحلوا 7 jours sur 7 من 8 الصباح حتى 9 ديال الليل عند كيس المحل.
بيجاما فام كلشي كاينين لي بيجاما لي معروفين هما كاينين بلوز او موان دونك بور تو لي باركا لي الدراري غادي تبرعوا ان شاء الله لي بيجاما هانتا شوف ها هو شوف بيجاما شو كي داير تمام هما بيجامات واحد اخرين انواع واحد اخرين ديال البيجامات دونك عندنا ان فواتوريي اللي عندنا الناس اللي كيسولوا على الباركينغ كاين ان فواتوريي كيبي دونك 20 درهم 20 درهم لو سيرفيس كاين ان فواتوريي تعطيو السيروت هو كيتكلف كلشي دونك تقدروا تجيو دونك لي مارك هادي براي مارك هادشي اللي كتشوفوا دابا سي لا مارك براي مارك اوتليت كوليكسيون اوتون ايفر 2020 ديال 2020 لا كوليكسيون صافي دونك اوتليت سي با لا ديرنيير كوليكسيون هما كيف ما كتشوفوا لي بيجاما. Donc on peut pas venir aujourd'hui puisque donc l'étage مازال ما محلوش غيتحل ان شاء الله نهار الاربعاء ان شاء الله باش نقول للناس الاربعاء. De toute façon vous allez trouver واحد لو بوست راه غنديرو في لي ريزو سوسيو ديالنا دونك في باج فيسبوك اي انستغرام غادي يكون غنديرو لكم لا دات ديال لوفرتور ان شاء الله اللي غادي تكون الاربعاء لو ميركودي. دونك تقدروا تجيو ديك الساعه في السانكيم ايطاج غتقدروا تجيو دو فاسون في المغازان كامل كاينه لا سيناليتيك باش تطلعوا ديريكتومون لو مغازان دونك ما غاديش يكون عندكم شي مشكل باش تشوفوا. دونك بيان سور غيكون ان سيستيم دو ليفريزون ان شاء الله باغ واتساب بالنسبه للناس اللي ما كاينينش في كازا دونك غيكون عندنا ان سيستيم دو ليفريزون باغ واتساب ان شاء الله كوم سا توت لي فيل بوفون بروفيتي من هادشي. هذا سي لو كوتي اوم دونك الميركودي ان شاء الله تقدروا تجيو هما هادو دونك هادو سي لي جاكيت دونك هذا سي لو كوتي بلوز او موان اوم. حنا دابا انا في لو كوتي اوم دوت فاسون بحال اللي قلت لكم هادشي كيبان ها هو لا سيناليتيك اللي كتبان هنا دابا غتعرفوا بانه سي بور اوم. دونك بالنسبه للناس اللي كيسولوني غادي تكون لا فونت باغ واتساب دونك لا ليفريزون ديريكتومون في واتساب. دونك هادو التريكوات هما كيف ما كتشوفوا ابار سا دونك كاينين دي باركا يا توت سورت دو هما donc tout est prêt il y a donc minimum 5 caisses donc هما كيف ما كتشوفوا كلشي موجود ان شاء الله غادي يكون الاربعاء تقدروا تجيو. دونك هذا كوتي فام عيات غادي تبرعوا مزيان ديال بصح شو الثمن. دونك لو بري ريست لو ميم لي افيشي اون اورو سوف كو هو بالدرهم. دونك بور لي بري بحال اللي قلت لكم سي دي بري اللي غادي يبقاو افيشي اون اورو ياك و لا كونفيرسيون ديالهم غادي تكون اون درهم. صافي دير بحال دابا باغ اكزومبل جو في فو دوني ان اكزومبل هو خليكم معايا كيف ما كتشوفوا دونك سا كوت 16 اورو ياك 16 اورو الا ضربتيها في 11 غادي تعطيك 176 درهم. دونك لو بري اون اورو بالدرهم ما بدنا حتى شي حاجه. لو بري سون تري انتريسون. Il faut voir que ملي كتكوموندي من برا راه كتخلص بالاورو عاد كتم جايك في لا ليفريزون دونك سي لا ميم شوز سوف كو هنا ما تكونش عندك لا ليفريزون غتجي المغازان وغديه. دونك مرحبا ان شاء الله بور الناس اللي كيسولوا دونك اسكو اون لين غيكون واحد السيستيم دو ليفريزون باغ واتساب بور لو مومون ياك مي غادي يكون